السلام عليكم اخواتنا حبايبنا، دي بدايه شقه جديده ان شاء الله تاسيس. تمام، انا كنت حابب اوريكم حاجه واحده بس، ان احنا لما نيجي ناسس الشقه انا اهم حاجه عندي بختار المكان المناسب للوحه العدادات. تمام، لوحه العدادات دي انا مش عايزك تحطها في الوش، لا انا عايز تختار المكان المناسب بالظبط للوحه العدادات، لان لوحه العدادات هي يعتبر كل شغلك في لوحه العدادات، بتبينك قدام الزبون وبيبينك قدام نفسك الدنيا فيها ايه. تمام، فانا ممكن احطها ايه هنا كده، ده مدخل الشقه اهو. تمام، زي ما انتم شايفين انا مش عايز احطها في المدخل، لا هي ممكن تتحط هنا معايا، بس ايه بلاش المكان دوت. ليه؟ لان انت لو جيت لاحظت العميل عامل زي نظام استراحه تحت كده، باني زي شقه كده تحت هنا هي. تمام، فانا ايه قررنا ان احنا نعمل اللوحه تحت خالص متداريه، بعيد عن المدخل، بعيد عن الدوشه، بعيد عن المنظر اللي هو بتاعه. ممكن يعمل بقى ايه اي منظر فوق. تمام، فاللوحه طبعا ممكن تضايق، فاحنا قررنا ان احنا نعملها مستخبيه كده كده كده. العدادات كارت محدش بيجي يقراها، تمام، وحتى لو حد جه قراها. تمام، فاحنا بصوا كده المكان دوت بتاعها اهيت، زي ما انتم شايفين حاجه جميله ومناسبه ليها، حاجه مستخبيه ومتداريه زي ما انتم شايفين. ده اللي هو الاستراحه بتاعته اللي هو عاملها تحت. تمام، وهنا زي ما انتم شايفين كده اللي هي ايه وهو طالع. فاحنا قررنا ان احنا نعملها كده ايه تحت خالص، ونزلنا لها السواعد المحترمه. تمام، طبعا ده ايه لسه الدنيا بتتأسس معانا زي ما انتم شايفين. وده المدخل اهو، ده المدخل لسه اهو. تمام، والله المستعان.